لا كاينه، دارتها صغيره، طلعت من ال bottom للفوق. لا، ما وصلتش ل0.12 واقيلا، ولا وصلتها؟ بلاتي نشوف. نشوف. ما وصلتهاش، حدا 0.0085. اسكامي هي ناري، ما تقولش لي حتى l'entrée ديالي وما سديتهاش. واش دخلتي فيها؟ لا لا، ماشي هي، لا لا، ما دخلتش فيها. دخلت انا في ال HEMI، كانت عاطيه confirmation، دخلت فيها وهبط. وحتى هاد لايت راه كانت عاطيه ال confirmation، ولكن عاود حيداتها، ضربات في ال support ديال 100% في 15 minutes. انا هادي دابا ال HEMI دخلت فيها، كانت عاطيه confirmation، كان خصها تكمل الفوق وهي ترجع قاست 100%. ما عرفتش ترجع الفوق ولا غتخليني معلق بحال هكا الليل كامل عاوتاني. نمشي كيوها نشوفو كيفاش. HEMI وهي بانت لي راجعه، ولكن خصها الجد، ما فيهاش ال volume اصاحبي، ما كانش خصني ندخل فيها كاع. لا، ما فيهاش ال volume، بعاد عليها كاع. ما رديتش البال، ما رديتش البال. STT.P، لا، هادي كترهان هادي، انا عرفت هادي فايت داخل فيها، انا رهناتني هادي، كترهن بنادم. لا، ماشي اليوم، شحال هادي فاش دخلت فيها ورهناتني واحد الليله، صافي انا نخليهم، volume ميت. ميت، اه. الله ترجع l'entrée ديالي، فين هي l'entrée ديالي انا؟ شحال؟ واش دخلتي انت شورت ولا long؟ لا، داخل long. فين دخلتي؟ فين كان عندك l'entrée؟ دابا ناقص 2%، داخل في 16 91. 16 91. 16. دخلتي مع النص ديال la bougie اللي عطات ال confirmation. ماشي، نشوف 15 دقيقة، كتشوف ال 15 ياك؟ لا، في ال 15. دخلت مع النص لحقاش كانت مكونفيرمي الطلوع، فهمتيني؟ كانت غاده. ترجع ليا بنت اللذين. ترجع الا ما هرستش هاد 100% لتحت. ترجع. بانت لي راه هرستها ورجعت، خصها تسد فوق منها، خصها تسد فوق منها تما الفوق، صافي. لا، سادة الفوق دابا، بقات غير 24 ثانية اصلا. شحال دابا؟ ربع ساعة، شوف ربع ساعة اش غدير فيه. مشات، سدات، فرصات. نص ساعة صافي غادي تسد. الدخلة ديالها صراحة، الدخلة ديالها هي هذه اللي كانت فيها دابا، الدخلة ديالها هي هاد ال correction. هاد البلاصة تشدها في ال reject ديال 100% وتعاود تطلع بها. انا التحيمر، ولكن لحقاش خدمت 30 دقيقه، 30 دقيقة كنت مكونفيرمي، نشوف ما رديتش كاع البال. والله طب بصح بالله كان خصني ندخل فيها تما، ندخل تما ونزيد معاها. هي دابا راه كتاكيميلي، على الله الله دير شي بوجيه مزيانه. ترجع ترجع تقدر. يلا كان معايا خالد قبيلة كيدوي معايا، قال لي ال market هاد الايامات هادو ما فيه ميتشاف كاع. دابا راك عارف راس العام كيتبلبل. ما شديتي والو الصباح؟ لا لا، ما شديت، انا الصباح خدام، كنتورز مع الخدمه. وهذيك العشية اللي داز زوينه. خويا راه شوف، راه قلت لزكريا، قلت ليه راه بانوا لي ضريبات زوينين، ولكن راه ما عندي ما ندير، كنت مبرز بزاف. العشية دازت حلوه. كنت مبرز بزاف في الخدمة والله. اما والله حتى كانوا ضريبات نقيين الصباح. انا كنت البيتكوين كنت داير ليه داك ال triangle في ديك la zone فين كان كيلعب، كنت داير ليه triangle، كنت عارفو غادي يطيح غيسخف، كنت كنتسنى غير متى يسخف باش نمشي ندخل في ال altcoins، ندخل في السولانا ولا في سميتو في المانا، غير يا المانا يا السولانا. عاود حرام خوا بيا، كنت قدام وانا نديرها وانا نلقاه مشى هبط، صافي سالا. لا، هو فاش بدا الهبوط فرفر. Base case at this point, and I'm not hearing that. What you دابا ال HMI دخلنا فيها ندمتنا كاع، غير باقي ديك. ماشي مشكل، تسنى شوية راه ترجع. لا لا، نتسناها ماشي مشكل، انا داخلها ب X واحد انا. غير X واحد، ما عندك علاش تخاف. X واحد خليتها تا وكنطلع على خاطرها، تاخذ عامين، تاخذ 3 سنين، تاخذ نهار. نشوفو كيفاش هنا البوجي ديال 4 السوايع، يلاه بدات هادي نص ساعة. غوجتات في الربع ساعة بعدا راه مزيان، نص ساعة ما عرفتش شنو دارت. حتى في نص ساعة راه ريجيكتات، راه الفوق. ريجيكتات، صافي راه غتقلب دابا شوية، غتقلب. صافي، حتى 4 السوايع هي كتطلع. انا هادي راجع لعندك. غير عندي لا واقيلا target في 161 ونخليها. 161. في 4 السوايع. ها قلتي في 4 السوايع. مزيان. شتي علاش؟ حيت في الساعة بانت لي ما كتحركش دغيا في الساعه، كتبقى ثقيله، تزيد شوية دير correction، تزيد شوية دير correction، فهمتيني؟ ايوا صافي، اللهم دير لها ديك اللعيبة وخليها. داكشي فهمتي؟ اللي غندير لها ال stop loss في واحد 2%. صافي، وبات معاك كيف، خليها تمشي فين ما بغات. داكشي اخويا البارح اللي درت FUDT. انت حاصل في شي وحده البارح؟ F. ال FUSDT ولا الليت؟ آه. لا، F كنت دخلت معاها من شي 0.00 70 واقيلا 70.50 ولا بحال هكا. صافي، ودرت لها stop loss في هاد 1.5%، وناس الصباح لقيتها مزيان، لقيتها مشات بيا 26% لتحت. لا لا. وراه عاد راني خرجت بكري، خرجت انا في ديك 68 بحال هكاك وكذا، انا خرجت وهي تريب عاوتاني. هذاك الشيء مناش خايف انا، خص من هادي غير ترجع تقيس ليا l'entrée ديالو وترجع تريب. المهم انت دير لها stop loss باش ما تغفلكش وصافي. صافي، خليتها في 2% وصافي. هذا ما كان، انا مولا نقطه. داخله ب X واحد ماشي مشكل، اللي درتها جات معاها ماشي مشكل. هذاك الشيء اللي كاين. واخا بانت ليا من ال pattern ديالها، زعما من اللي كدير نفس ال plan، كدير بوجيه كبيره، كتخلي la mèche وكتهبط accumuler من التحت وتطلع عاوتاني بوجيه كبير، فهمتيني؟ نتمنى غير دير لي هذا ال plan هذا وتريطني فيه. المهم انت دابا الا في واحد X راك تكون بعيد واقيلا في ال liquidité، ماشي مشكل، خليها عاوتاني تهبط. ال liquidité بعيده، ال liquidité عندي راه كاينه في ثلاثة زيروات، ما يمكنش تمشي لها، بعيده. صافي، غير ما تكونش عندك ال liquidité هي اللي كتخلع. لا لا، ال liquidité بعيدة بعيدة بزاف، الا بغات توصل لها خص البيتكوين يوصل ل 20000. الله. فهمتيني؟ لا لا، مع X واحد ما يمكنش، ما وليت كنصيدهم ب X واحد، ما كيوصلوش ليها. ديك X واحد زوينه، ما تتليكيداش. الحياه، الله يجي الحياه، وقت كنخدم اصاحبي بال leverage كنت ديما كنتليكيدا في زربان. حتى انا داكشي اللي كان كيوقع لي شي مرات كتلقاك، ولكن انا النيت غير الا كان شي crash النيت اللي ما كاينش هو فاش تيصيفطك. انا نشوف صافي. عطيني واحد الدقيقة با ياسين ونرجع معاك. سير اخويا، انا هنا، حدي هنا. ياك اخي داخل اخويا، داخل. هي زقلات لي stop loss بسنتيمات قليله، سمعتيني؟ اش من profitable؟ فين بانت لك profitable؟ كتشوف l'entrée ديالي فين وكتشوفها فيا فين، كتقول لي profitable، كي درتي ليها؟ ها؟ سكرينا فيه صاحبي، سكرينا فيه l'entrée هي البلاصة ما بين الاخضر والاحمر، ما l'entrée شتيها؟ هي l'entrée هنا، l'entrée هنا الخاوه ديالي. اشنو؟ Long. تسناوها ترجع. ما دخلتي في شي حاجة انت؟ خسرتي بعدا والو اليوم؟ صافي ما تخسرش. والمهم شتي لي جيري، نشوف اذا كان شي حاجة نبارطاجيوها معاك. ورد البال ال market اليامات اللي بعدا اليوم راه كان زوين في الصباح وفي العشيه، اما دابا مع دابا راس العام وال clôture ديال العام كيترون، فهمتيني؟ Vraiment تقلب على شي حاجة قال clair، ضرب وهرب. كيكاب بدا كيهبط ياك، بدا كيكسل لتحت، مشى ناري شحال مشى، هبط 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 هبط، كونفيرما الهبوط ولد الذين. غادي يعذبني غادي يعذبني غادي يعذبني ال market cap هو اللي مهبطها، كانت غادا مزيان وهبطها ولد الكلب. دابا نمشيو نشوفو ال sell، طلعت شي position زوينة. انت باش خدام Binance ولا Bybit؟ Binance. MEXC Bybit SDM. XC SDM. او شش اش هادشي؟ كاينه وحده عطية confirmation ديال الهبوط، ولكن بارطاجي معاك ال screen، ولكن كدير les mèches بزاف، فهمتيني؟ كتلعب ب les mèches بزاف. شتيها هاي راه فيها ال volume مزيان، هاي شعلت فيها بوله خضراء، هاي راه تهبط من هنا دير بك واحد. انت كنتي داخل فيها اليوم؟ علاش خرجتي؟ كنتي مشورتي فيها، وعلاش خرجتي؟ ويلي انا ال volume ديالها طايح، حتى شوف ال volume ديالها شحال فيه. وانت شوف ال volume، انت شوفها معايا دخلتي فيها يمشى العشية. انت الهبطه اللي دارت راه دارتها الهبطه اللي دارت دارتها بشحال؟ دارتها ب 8 المليون في ال volume. شتيها هي في الجنب العشية ديال الليل. صراحة ديك الوقيته فاش دخلتي، لا فاش دخلتي كان ال volume ميت، كان ال volume ميت، كان ال volume ميت، ال volume ميت. شوفوا هادي والو، ما كاين والو. هادي بنت ليا مزيانه. انا total market هذا نسيت، ال market هابط وصاحبي. نتساراو شوية هنا نشوفو شنو كاين. لا USDT البوت بان ليا، البوت بان ليا ما. ما واكلش. تخربق ال marché، ما تعولش على ال bot، غا افوتو. خصك تشوف شي حاجة تكونفيرميها بال indicateur راسك. هاد ال Payverse اصاحبي كانت فيها دخله زوينة وزقلتها في الصباح، والله الا زقلتها في الصباح، كانت فيها شورت زوينة الصباح، كنت كنتسناها الشا لا حلوة، ولكن عندنا ما نديرو. هاد ال Payverse هادي راه دارت اصاحبي 23% ديال الهبوط، والله الا 23% confirmé، كلشي مزيان. غتجي تدخل تسند شا هنايا نص ساعة ديال الجوج، هاد ثلاثة كونفيرمات باق كانت هنا، كاش رجعات. دابا ما عطياش ال confirmation في الهبوط، هذا كطلع ولكن فيها manipulation، كتاكيوميلي بزاف، ولكن ال volume ديالها زوين، ال volume زوين، ال volume ديالها زوين، شتيها كدير طلعات زوينين وهبطات زوينين. نشوف واش كاين شي حاجة اخرى. اي ZBT او ZBT او ZBT، BT كدير triangle فت فت، واقيلا ZBT غتسخف دابا، دابا غادي طيح. ال volume profile بان ليا كله كيحمر. شوف لا باقي ما كونفيرماتش، ولكن غادي تسخف. عرفتي علاش؟ هيا راه عطيك الشورت هنا ياك، جينا ال lower time frame، هي كتاكيميلي هنايا، هذا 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 هو هذا، فين هو فين هو هذا؟ فين هو هذا؟ فين هو؟ فين هو؟ Triangle. ناقص 29 اكيمي كتهبط، هادي كتجمع باش تهبط، دايرة wedge غير تكونفيرمي دابا، ما بقاش تكونفيرمي. شوف 4 السوايع اش كتقول. فوق الفيبوناتشي شتيها فين جات؟ فوق 100، فوق 161 غوجتاتو جوج مرات، شتيها 161، ها هي ال moving average فوق منا. تقدر دير واحد ال mouvement تما لهنا، دير mouvement هنا لهنا. لا لا تقدر تكمل، لحقاش غادا مع البيتكوين هادي ما كتمشيش عكسو. هي ديك الكلبة اللي غادي داخل فيها انايا اللي معصباني كاع مبغاتش ترجع، كتقلب كاع الحموريه دابا، خاسرين فيها دابا شحال؟ شحال؟ 10 دولار ولا 10 دولار؟ ما يمكنش، ما يمكنش تكون 10 دولار، ما يمكنش. غيتا 10 دولار خاسر بالله. رجعات المعلمة، غيتا رجعات ولا كترجع. المهم شوفوا شي حاجة أخرى confirmée. اي تشوف ال ACT اصاحبي، شوف ال ACT، شوف كانت كنتسنى او مخلي فيها ال pourcentage اصاحبي 14% فابور. اي الخدمة غتخرج عليا في حياتي ديك الخدمة والله. 14% كونفيرمي، كونفيرمات هي كسلات بحال ال Payverse، بحال ال Payverse. او الحياة كي دايرة، حياة مو حياة مو ديك الخدمة عندي خصني نخرج من ماش ليا هادي في الدار وما درت بروجتي هادي. هادي كانت عاطيه confirmation مزيان لل Fartcoin، كلشي دار هبطه مزيانه، كلشي دار هبطه مزيانه صراحة. OK اللي ما شد والو، ما شديتي والو انت اليوم في هاد ال move ديال البيتكوين فاش طاح على الجوج، خصك تبقى عاس على البيتكوين اصاحبي. البيتكوين هو كلشي، ولي تحس عليه. يا ها. إيه، انا ناقص 8، إيه، انا ناقص 8. زيد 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 فتاح، زيد فتاح، زيد فتاح، ايوا فتاح، زيد فتاح. يلا يلا طلع ناقص 7 وناقص 6 وناقص 5. نرجعو فلوسنا بعدا يكون خير. صيفط لي اللعبة اي بي اس دي تي. BUSDT.P. باغي دير فيها long لونغي. مازال ما عطاش confirmation هادي حبيبي، حيت هاديك 6%، فهمتيني؟ 6% الا عطات confirmation تسنى حتى دير correction وتدخل، تعطيك واحد 2% rapidement تخرج في حالاتك. ولكن خصك تسنى تدير تعطيك confirmation، تكونفيرمي لك قنبوله كحله. وغتطلع ل 161، ولكن انت ما تبعهاش، ما تمشيش عندها باش تدخل عندها، لا هي تجي عندك، فهمتيني؟ انت تراسي les niveaux ديالك، نوريك بحالاش. شي دابا تدخلها انا كنوريك، انا هو ستريميت هذا شي دابا هادي انت في 4 السوايع، هي هادي 4 السوايع عاد تطلع. شحال بقى ليها في 4 السوايع؟ بقى 3 السوايع، يعني تقدر هاد 3 السوايع عادي تقدر تطلع شوية وتعاود ترجع عليك، فهمتي؟ باش تيفيتي هاد المشكل كتجي ل4 السوايع كتشوف les niveaux اللي عندك. شنو هو ال niveau الاول عندك؟ 4 السوايع هو عندك واحد ال niveau فيبوناتشي هنا، شتيه، عندك الثاني هنا، وعندك الثالث هنا، فهمتيني؟ تقدر تقيس واحد من هادو، غتقيسو غترجع. اصلا هاد الاولى راه déjà تيستاتو رجعت، شتيها؟ كتشوف عاوتاني لتحت، كتشوف لتحت ال niveau اللي عندك ال support ديالك هو هذا، تراسي les niveaux ديالك كاملين. كتجي للساعة كتشوف عاوتاني شنو عندك، شتيها في الساعة شنو كدير؟ كتقيس هنايا وكتغوجتي، شتيها؟ كتقيس هنا وكتغوجتي، كتسنى soit confirmation على 100، هي عطاتك confirmation على 100 غوجتاتها، شتيها؟ ولكن خاصك تسنى confirmation ديال l'indicateur بانه دخل فيها ال volume. L'indicateur كيكونفيرمي لك غير بان ال volume راه دخل اللي غادي يطلعها للفوق. شوف هنا عندك niveau فيبوناتشي هنا وعندك فيبوناتشي هنا، يعني soit تقيس هذا وتكاسيه وتدخل فيها، ولا تسنى دير correction هنا، دير correction في هاد la zone هادي وتدخل فيها، دير correction في هاد la zone هادي وتدخل فيها. علاش؟ باش ما يطراش لك كيما طرا ليا انا. باش انا شنو طرا ليا؟ بحال دخلت مثلا هنا ورجعت باش دير correction عاد غتطلع، وليت حاصل في ال correction، وليت مشدود فيها. شوفوا في النص ساعة، هي في النص ساعة راه شتي غوشتات هاد ال niveau بزاف، كتخلي فيه les mèches بزاف، يعني غالبا ما غاديش تكاسي، تقدر تقيسو وترجع. ها هي بدات كترجع، شتيها بدات كتقلب للاحمر، شتيها؟ حتى ال volume profile كي كونفيرمي لك. تما راه كاين ال vente بزاف هاد ال niveau هذا. هذا هو ال POC ديالها، هاد الكحل هذا هو ال POC ديالها، خصها ضروري تقيسو، رجع تقيسو عاد تطلع. انت راه الا دخلتي غير هنا مثلا، قلتي تدخل هنا مثلا اونتيسيبي الطلعة، غترجع لك ال POC راك ناقص 0.75، رجعت لك 100% راك ناقص 3% 4% كاع تقريبا. شتيها غتعذبك، وما تسنى تكونفيرمي لك. انا ديما كنخدم ب les niveaux ديال فيبوناتشي، ديما خدام بهم، فهمتيني؟ ديما مطراسيهم، حيت ما يمكنش اصاحبي تخدم بلا بهم، ما يمكنش، صعيب. Multi time frame، حيت الدخلة ديالك فين ديرها؟ الدخلة ديالك اخويا غادي ديرها في 15 ولا في 10 دقائق، كتجي ل 10 دقائق بحال هكا وكتشوف، شتي اش كدير في 10 دقائق، بقات بلاصتها ما كتحركش، شتيها؟ بانت ليك ولا ما بانتش ليك؟ بقات بلاصتها ما كدير والو، غتدخل هنايا غادي تهبط عليك، عاد غتدخل هنا غتهبط كيما هبطت هنا تهبط هنا، تبقى تشوف فيها. هذيك لابطه ديالها اللي فيها راه فيها 2.90%، اما الا دات لك la mèche لتحت راه مشيتي تلاتة ونص، مشات بك حتى ال niveau ديال 50 3.73. ال capital ديال 3.73 مع شحال؟ عندك 100 دولار 3.73 400 درهم مشات لك. سمعتيني؟ ديما حسبها بحال هكا، confirmer مزيان عاد دخل، واخا تبان لك هنا الخضوريه وال volume هنا، confirmer اخويا القنبلة ودخل. اش من volume؟ هادو اللي جنب هنا هادو كترجع 4 9، راه عندك كلشي مطراسي بال indicateur اصاحبي، ال indicateur كيعطيهم لك، ها هما ال indicateur كيعطيهم لك، شتيهم 38 41 27، عطيهم لك ال indicateur. لا ديما ال prix كيوصل لهذا ال niveau ديال الفيبوناتشي، ديما ال prix كيوصل ال marché كيوصل ليها كيبدا يغوجتي. انت شوف مثلا هنا وصل ليه هنايا غوجتا، شتيه هذا طلع وعاود confirma الهبوط، وملي هبط عاوتاني طلع confirma الهبوط ديالو عاد هبط. شتيه انت الدخلة ديالك ما كديرهاش من هنا، ما كتطلعش ما كتدخلش من هنا باش تهبط معاه، لا كتسنى حتى يرجع عندك، ملي كيرجع عندك لهنا كتهبط معاه من هنا. شتي انت هابط معاه ب 10%. عاوتاني هنا قاسو وطلع وجا حتى لهنا، عاد عاوتاني قاسو وعاود طلع عاوتاني، فهمتيني؟ ما قدرش يكاسيه، جا خاص انه يتكاسى هاد le niveau هذا. خدام بحال هكا وشوية كتبراتيكي، فهمتيني؟ كل كريبتو كتكون عندها واحد ال volatilité ديالها، كل كريبتو كيكون عندها واحد ال plan ديالها. ناري هادي مشات اصاحبي، تسلات ليا لتحت، الله ينعل جد بوها الكلب، غادي تعذبني هادي بالله، غتكرفسني الله الله تكون فيها خير، الله تكون امرأة صالحة. نعاود هاد la liste ديالي لحقاش vraiment ما اش امان اش كيدير السي حمد l'écosystème ربيع قلع عندهم ال CertiK ياك. Modular network of superior scaling, security and interoperability, while other projects approach Bitcoin and Ethereum as ecosystem silos. عطيونا ال founder ديالكم نشوفو شكون هو. انا خلينا نشوفو التويتر ديالكم. قالوا بلي ال marché عرف من البالا سمير marché كيلعب. رد معاه البال، لا ما تدخلش تتاكد منه. هذيك ال IP دابا راه مشات تقيس عاوتاني داك ال niveau ديال الفيبوناتشي وترجع ليه، شتا مشات تقيس 38%، مشات تقيسو دابا غترجع عاوتاني في 4 السوايع غيبان لك. هيا تقيسو غترجع، الا ما كانش ال volume مجهد باش تهرسو ما غاديش تكاسيه. 15 دقيقة هذاك ال volume profile، واللي تحت راه عندك ال volume ديال شحال ديال les ordres كيدوزو. ال volume اللي تحت راه كيبان لك 83، ها هو الشيء بحال 83 كا ما غاديش تكاسي ب 83000. هي تحت هنا. الا كان شي volume ديال 1 مليون 2 مليون 3 مليون راه كيفرقع كيطلع كيكاسي. Spectacular followed by a strong selling signal. Short can be attempted. دابا شحال فاش كاينين في 001 001. Okay, so if the price pull back in the balance and reversal signal from here, it would be to open a long position from this area. عندي كاين ال level 00 01 00 017. I recommend placing the stop loss just outside the swing high or the swing low level opposite to the direction you entered. If the price makes a strong close above. اخويا ايه هي في 30 دقيقة اخويا. حنا في 30 دقيقة، فين هي فوق 30%؟ هاي 30% ديالنا هي هادي، شتيها؟ هي هادي اللي بالاحمر. هما كاع les niveaux ديال فيبوناتشي عاودتهم بالاحمر، شتيهم؟ هي البلاصة ما تحركاتش، هي الوسط. هي في 4 السوايع هي 38%، شتيها؟ هي في 4 السوايع. انت غندير لك كاع هذا بالموف باش يبان لك. هي موف 4 السوايع 30 دقيقة، ايه باقي ما فاتوش. هذا كتلعب هنايا، شتي بقات بلاصتها كت accumuler. الا شتي البولات لتحت حمرين صافي عرف بلي راه بدات كت accumuler، مابقاش عندها الجهد. باش كان عندها الجهد، ها انت شتي بولات خضرين كيكون عندها الجهد، كتبقى ت accélérer الفوق. كاين بولات حمرين، كاين بولات خضرين صافي نسى، ما عندهاش، مات ليها الجهد. فيها سرقيها غربيها رقيها وزينية Un CF vous souhaite une bonne et heureuse année 2026. بدينا عاوتاني في 2026 nos nouveaux années. واحد اللي كنت واقيلا هنا هناك. أوب. المهم كلامي بعد.